السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا النهاردة محول جديد وغالبا بيشتغل ولكن بيطلع صوت شرز، فهنشغله على السيريا ونشوف أداؤه. في فعلا صوت ظهر، ولكن لحظيا أول ما بتشغل المحول. طبعا الموضوع مش متكرر، ولكن في صوت شرز اول ما بتشغل المحول في بعض الاحيان، وده مع الوقت ممكن يتسبب في حرق الشاحن لا قدر الله. وبنسبة كبيرة سبب المشكلة هيكون ان في لحام فاصل من على البوردة، فبالتالي مش متصل بشكل كويس، وفي حالة مرور التيار بيبدأ يعمل الشرز ده. هنفك المحول ونشوف عمليا سبب المشكلة. وطبعا زي ما حضراتكم شايفين هنا في آثار احتراق، وكذلك هنا في آثار احتراق اهو. والى حد ما الاتصال بين البي سي بي وطرف الباور يكاد يكون معدوم يعني، وده سبب الشرز. فاللي هنعمله دلوقتي ان احنا هننضف كويس قوي ونشيل جزء من السولدر ماسك، اللي هو الطبقه اللي لونها اخضر دي، اللي بتتحط فوق المسارات النحاس عشان تعزلها، عشان نقدر نلحم طرف الباور بشكل كويس. وزي ما احنا شايفين الطرف ده باين عليه الاحتراق بكل وضوح. ودلوقتي بعد ما رجعت كل شيء لأصله وزودت هنا المساحة اللي نقدر نلحم فيها عن طريق إزالة جزء من السولدر ماسك، وكذلك أعدت اللحام على الطرفين التانيين بحيث نتجنب نفس المشكلة مستقبلا. ودلوقتي هنقفل المحول، وزي ما حضراتكم شفتوا أنا فكيت المحول عن طريق إن حطيت تنر على الحواف بتاعته، فتسبب في تآكل المادة اللي ماسكة الجزئين دول ببعض، وأصبح فكه سهل. وزي ما فكيته زي ما هرجعه، ولكن هلزق من الأربع أطراف فقط عشان لو حبيت افكه مستقبلا. وقبل ما اقفله هختبره اول. طبعا المحول شغال مفيهوش اي مشكله، وغالبا العيب هنا، وده ظهر لما وصلت كابل تاني بمدخل الباور. وبكده يبقى احنا حلينا مشكله الشرز اللي بيحصل. ودايما لما تسمع شرز من الشاحن اعرف على طول ان في لحام مكسور من على البي سي بي ومش موصل بشكل كويس، فبالتالي مجرد مرور التيار فيه بيبدأ يحصل الشرز ده. وزي ما حضراتكم شايفين مع الوقت الباكج نفسها من جوه الى حد ما اتحرقت، فلازم المشكله دي تحلها عشان ما تتسببش في مشكله اكبر. واخيرا اتمنى تكون استفدت، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.